بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الأهلاوية في كل مكان. فيديو النهاردة في كل اللاعبين اللي على رادار الأهلي موسم الانتقالات القادم. قبل أي حد محدثكم وافي عرفة على قناة الأهلاوية، صلي على الرسول وندخل في الصفقات على طول. استقر مجلس إدارة الأهلي بالتعاون مع لجنة التخطيط على التدعيمات الواجب توفرها للفريق الأول لكرة القدم بناء على توجيهات من مارسيل كولر المدير الفني للفريق، حيث يرغب مجلس الإدارة في تكوين فريق قوي لحصد كل البطولات وللمشاركة لأول مرة في كأس العالم 2025 للأندية بنظامه الجديد بمشاركة 32 نادي، حيث يرغب مجلس إدارة الأهلي في تقديم عروض جيدة وظهور الأهلي بالمظهر اللائق كبطل أفريقيا، حيث طلب مارسيل كولر من إدارة الأهلي توفير مهاجم تحسبا لرحيل أي من المهاجمين خصوصا أنتوني موديست الذي لم يقدم إلى الآن المستوى المطلوب منه نظير الراتب الشهري الكبير الذي يكلفه لخزينة النادي. كما طلب مارسيل كولر تدعيم الفريق في مركز المدافع بلاعب أو 2 نظرا للاستقرار على رحيل محمود متولي ورغبة محمد عبد المنعم في الاحتراف والإصابات المتكررة التي تصيب اللاعبين في هذا المركز مثل ياسر إبراهيم ورامي ربيعة. كما طلب مارسيل كولر لاعب منتصف ملعب بالإضافة إلى جناح أيسر احتياطا حال رحيل علي معلول عن الفريق والذي يرغب في رفع قيمة عقده، والأهلي يرفض هذا الأمر. بالنسبة للمهاجم، الأهلي يخطط لضم مهاجم من العار الثقيل وهو الدولي البوركيني محمد كوناتي، حيث ربطت العديد من التقارير الصحفية مؤخرا اسم المهاجم البوركيني والنادي الأهلي في ظل المستويات الرائعة الذي ظهر عليها اللاعب والذي كان هدفا للنادي الأهلي خلال فترة الانتقالات الماضية. ويبلغ محمد كوناتي 25 عاما، الطول 191 سنتي، لعب 18 مباراة دولية مع منتخب بوركينا فاسو، يمتلك هدفين دوليين مع المنتخب، يلعب لنادي جروزني الروسي وهو ثاني الهدافين التاريخيين للنادي برصيد 24 هدف. يمتلك اللاعب الجنسية البوركينية والروسية بالإضافة إلى كوت ديفوار محل مولده، وينتهي عقده مع فريقه الروسي بنهاية الموسم الحالي. ويمتاز محمد كوناتي بألعاب الهواء ويجيد التعامل مع الكرات العرضية، ويمكنه إنهاء الهجمات بالشكل الذي يأمله مارسيل كولر المدير الفني للنادي الأهلي. كما دخل مهاجم زد وحرس الحدود السابق مصطفى زيكو دائرة الاهتمام لجنة التخطيط بالنادي الأهلي بعد أن أصبح اللاعب من هدافين الدوري، خصوصا أن الأهلي سبق وقد قام بالاهتمام باللاعب في وقت سابق. ويعتمد الأهلي على قوة العلاقة مع إدارة نادي زد ووجود اتفاق ضمني بتبادل اللاعبين، حيث يبلغ مصطفى زيكو 26 عام ويرتدي قميص رقم 10 في فريق زد. وأثبت اللاعب خلال الفترة القصيرة أنه من أخطر المهاجمين في الدوري المصري مما جعله ينافس على لقب هداف الدوري حتى الآن. كما دخل اللاعب نادي الزمالك السابق وسيراميكا كليوباترا الحالي أسامة فيصل دائرة اهتمام لجنة التخطيط بالنادي الأهلي، خصوصا لما يمتاز به اللاعب من حيث السن الصغير والقدرات التهديفية العالية. أما بالنسبة لمركز نصف الملعب، حيث استقر الجهاز الفني للنادي الأهلي على عودة اللاعب أحمد القندوسي المعار لنادي سيراميكا كليوباترا، حيث يعتبره مارسيل كولر هو الترس المفقود في ماكينة النادي الأهلي، حيث يريد مارسيل كولر الاعتماد عليه كلاعب رقم 8 بجانب إمام عاشور ومن خلفهم مروان عطية ليضمن الخروج بالكرة تحت أي ضغط. ويمتاز القندوسي بتمريراته الصحيحة وحفاظه على الكرة تحت الضغط، كما يجيد التكملة داخل منطقة الجزاء الخصم وإحراز الأهداف. كما يمتلك قدم قوية وتسديدات صاروخية. وقد أثبت اللاعب خلال فترة إعارته إلى نادي سيراميكا كليوباترا أنه من أكثر اللاعبين الذين يستطيع النادي الأهلي الاعتماد عليهم. لم يكتفي الأهلي بهذا، بل أن هناك أنباء عن تفاوض الأهلي مع الدولي التونسي محمد علي بن رمضان والمحترف في الدوري المجري من أجل الانضمام للقلعة الحمراء، حيث سبق النادي الأهلي التواصل مع اللاعب. ويبدو أن في الأيام الأخيرة حدث تقارب في وجهات النظر. محمد علي بن رمضان السن 24 سنة، سبق له اللعب في نادي الترجي التونسي ويلعب في نادي فرينكا فاروزي المجري، حيث خاض إلى الآن 25 مباراة سجل خلالها هدف وصنع 6 أهداف. لعب مع منتخب النسور تونس 32 مباراة سجل هدف وصنع 2. كما استقر مارسيل كولر على عودة الجناح الأيسر المعار لنادي سيراميكا كليوباترا محمد شكري، واعتمد الأهلي على وجود بند في عقد اللاعب يتيح للأهلي إعادته في أي وقت مقابل دفع مقابل مادي حوالي 9 مليون جنيه. وقد قام الأهلي بهذه الخطوة من أجل تأمين مركز الجناح الأيسر حال رحيل علي معلول. أما بخصوص مركز المدافع، ظهر اسم صخرة الجزائر زين الدين بالعيد نجم فريق اتحاد العاصمة، حيث أبدى مارسيل كولر إعجابه باللاعب، حيث شارك بالعيد مع المنتخب الجزائري في 7 مباريات، وشارك مع فريق اتحاد العاصمة في 127 مباراة،
أحرز خلالها 13 هدف وصنع 5 أهداف. كما ظهر اسم إياد العسقلاني لاعب المنتخب الأولمبي ولاعب نادي جروزي الروسي في الصورة. كما دخل أحمد كالوشة مدافع إنبي دائرة اهتمام النادي الأهلي، حيث انضم كالوشة لقائمة المنتخب القومي، ويبلغ كالوشة 24 عاما، وشارك العام الماضي في 34 مباراة وسجل 5 أهداف وصنع 3. كما دخل قلب دفاع نادي زد مصطفى العش قائمة اهتمامات النادي الأهلي بعد أن أبدى مارس الكرة الإعجاب باللاعب. يتبقى الآن الانتظار لآخر الموسم والاستقرار على أسماء الراحلين ثم تدعيم الفريق بشكل قوي لتصبح نسخة الأهلي القادمة هي نسخة كأس العالم 2025، مع تمنيات كل فريق عمل قناة الأهلاوية بالتوفيق لأسياد أفريقيا. لو الفيديو عجبك، احنا تعبنا فيه، بلاش تبخل باللايك واشترك في القناة، والسلام عليكم.